كان في موضوع كنت تحدثت فيه من قبل وجات لنا استغاثة من محافظة كفر الشيخ، وعلى وجه الخصوص منطقة الحمول. منطقة الحمول الحقيقة كان تواصل معانا اللواء جمال نور الدين محافظ كفر الشيخ، وأعلن إن هو هيشكل لجنة مختصة. يعني الحقيقة المفروض الرد الرسمي من مع المحافظ وانا بقول للإعداد إذا ما جاش الرد في الحلقة القادمة من محافظ كفر الشيخ هات مذكرة تعرض على اللواء محمود شعراوي وزير التنمية المحلية. قول لنا هل الشكوى أو الاستغاثة اللي جات للبرنامج هي صحيحة من عدمه؟ إن حد معطل طريق وموقف طريق ودي مزارع أعتقد سمكية، ناس ما بتعرفش تخش أرضها عشان تشتغل. طب اللجنة قالت إيه؟ اللجنة اللي نزلت الحقيقة مشكورا الراجل تواصل، بس احنا عاوزين نعرف نتيجة اللجنة. احنا برنامج بنتابع إيه اللي تم، شكاوى المواطنين، خاصة لما يكون آلية التنفيذ موجودة والناس على حق. احنا معانا فيديو نفكر الناس بالتقرير، فيديو لمدة ثواني معدودة ونرجع نكمل مع حضراتكم. ده هو مصمم على انه يقفل الطريق بتاعنا يعني وبتاع الناس. الاسبوعين اللي فاتوا ما كانش فيه بوابه هناك، هنا انا جيت لقيت فيه بوابه جديده. مين اللي مهوده على كده ومين اللي مساعده على كده؟ عاوزين نروح ارضنا. طيب هنا استغاثة جت وتقدم بها العديد من المواطنين. محافظ كفر الشيخ قال في البرنامج او تحدث للاعداد بان هيتم تشكيل لجنه، واللجنه هنقول نتيجتها ايه. النهارده ما عرفناش نتيجه اللجنه. عاوز اقول للقطاع التنفيذي ومحافظه كفر الشيخ مثل هذه الموضوعات اللي بتمس المواطنين وخدماتهم، خاصه عندما تكون خدمات جوهريه، الرد عليها لازم ان هو بسرعه. وعلى نقعد اللجنه واللجنه تتشكل واللجنه تنزل ولسه وهنفحص نعرف. فالحقيقه هذا التقرير اللي عرضناه في ثواني معدوده، اتمنى رد اخر من محافظ كفر الشيخ في او قبل الحلقه القادمه.